السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم من جديد على قناتكم مع الشيف مريم في فيديو جديد ووصفة من أروع ما يكون. غادي نحضروا إن شاء الله كب كيك بالشوفان والشوكولاتة، وصفة صحية بدون زيت بدون سكر وبدون زبدة، من أروع ما يكون بمكونات سهلة وبسيطة، يعني متوفرة في كل بيت، وكنحصلوا على كب كيك هشيش ورطب بحال القطن، والأهم من هذا أنه صحي. فإلا عجبتكم الوصفة ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب، واللي كيشاهد القناة لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس هكذا باش يوصلوه جديد كل الفيديوهات. كنحتاجو بالنسبة للمكونات عندنا بيضتين كنوضعوهم في إناء ونضيفو ربع ملعقة ديال الملح، ملعقة صغيرة من الفانيلا، ونخلطوا البيض يعني بالطراب اليدوي لمدة ديال ما بين دقيقة حتى لدقيقتين. من بعد كنبداو بإضافة باقي المكونات. عندنا العسل، كنحتاجوه 110 غرام من العسل، كنضيفوه على البيض وكنخلطو. ومن بعد كنضيفو 60 غرام من الياغورت بذوق الفانيلا، ونخلطو كذلك يعني فقط بالطراب اليدوي. كيف ما شفتوا مكونات سهلة وبسيطة، يعني متوفرة في كل بيت. من بعد غادي نبداو بإضافة الطحين، كنحتاجو 90 غرام من الطحين ديال الشوفان، كنضيفو 20 غرام من الكاكاو، نصف باكي من خميرة الحلويات أي 4 غرام، و4 غرام كذلك من بيكربونات الصودا أو ملعقة صغيرة. وكنغربلو هاد المكونات فوق الخليط وكنخلطو فقط يعني بالطراب اليدوي. كيف ما شفتوا كيتحضر بسهولة، وصفة يعني سهلة وبسيطة كتحضر في دقائق. القوام ديال الكب كيك كيكون بهذا الشكل هذا. وفي الاخير غادي نضيفو حبيبات ديال الشوكولاته، كنحتاجو تقريبا 50 غرام، نضيفو عليهم ملعقه صغيره من الطحين ديال الشوفان ونخلطو. فبهذه الطريقه كيبقى عندنا الحبيبات ديال الشوكولاط وسط الخليط وما كينزلوش في الاسفل ديال الكب كيك. كنضيفوهم ونخلطو خلط خفيف، ومن بعد غادي نبداو كنعمرو في الكب كيك. انا استخدمت يعني هاد الاداه، ممكن انكم تستعملوا فقط الملعقه فكتسهل يعني الا توفرت. وكنبداو كنعمرو 3 ديال الارباع الكب كيك ونزينوهم بحبيبات ديال الشوكولاته ورقائق ديال الخرطال، وندخلو الكب كيك للفرن اللي يكون مسخن من قبل على درجه حراره 350 درجه لمده ديال ربع ساعه. من بعد فكنحصلوا على الكب كيك بهذا الشكل رائع. وصفة كتحضر في دقائق، سهلة وبسيطة، والأهم من هذا أنه كب كيك صحي خصوصا للأطفال. نتمنى أن الوصفة ديال اليوم تنال إعجابكم، ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الإعجاب، وشاركوا الوصفة مع الأصدقاء والأحباب. واللي كيشاهد القناة لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس هكذا باش يوصلوا جديد كل فيديوهات. شكرا للمتابعة، إلى فيديو قادم إن شاء الله، إلى اللقاء.